عسلامة ومرحبا بكم على قناتي أغي غورمون باي سناء. كالعادة لاغي متاعنا اليوم غورمون فواغ تري غورمون. اليوم باش نعملو مع بعضنا لا فاموز باغيت فارسي، بات بنينة برشا برشا وتذوب في الفم. تبعوا المقادير وتبعوا كالعادة لا روسيت على لتر بقدرة الإله، ما عادش باش تبدلوها. قبل ما نبداو في الوصفة ما تنساوش كان أول مرة تفرجوا في القناة متاعي اكتيفي الجرس باش يوصلكم جديدي، ونستنى برشا تشجيع وبرشا بارتاج على اليوتيوب وعلى الانستغرام شيوات دو سنة. يلا نبداو أول حاجة بالمقادير. ديرنا متوفرين في كل دار وبيان سور ايكونوميك كالعادة. يلا المقادير نبداو. 550 غرام فرينة، 550 غرام فرينة. نجمو بيان سور تحطوا فارين كومبليت كانكم تعرفوا في ريجيم. هوني باش نستحقوا كيس حليب دافي، كيس حليب نتاعي 25 سنتيلتر. تو نشوفوا من بعد كان الفرينة تشرب اسكو باش نزيدوا والا باش يكون سوفيزون. هوني خديت ساشي خميره نتاع خبز شايحه بيان سور دونك ديزيدراتي، وحطيتها بشويه ماء دافيه تستنى شويه باش تخمر. هوني عندي مغرفه كبيره سكر، عندي بيضه انف، ملح، وباش نستحقوا هوني 6 مغارف زيت يكون نباتي. دونك انا هوني باش ناخذ ويل دو كولزات، نجمو تاخذوا ويل دو تورنسول بيان سور. هكا لي زانغريديون ساهلين باهلين. نتعداو تو سويت للبيتريساج باش نعملو على مان. بور فو دير انكور اون فوا ما نستحقوش ان روبو باتيسي ولا ان بيتران باش نجمو نعملو ابن روسيت مع الشيوات. كل شيء سامبل ويحضر في رمشة عين باقل انغريديون. يلا نبداو. اول حاجه نعملو ان بتي بوي، حفره صغيره لهوني في الفرينه نتاعنا وفي البتي بوي هذاك باش نحطو في وسطو الخميره سيدي، باش نحطو العظيمه نتاعي باش نركضها هوني. هلا نحطها بسم الله باش نضيفها في الوسط. باش نضيفو غرفه السكر دونك une cuillère à soupe de sucre. الملح مش تو سويت خاطر الخميره والملح متعاركين دونك نخليوهم من بعد. الزيت كيف كيف مش باش نضيفو تو سويت، باش نخليه في الاخر باش هذوما باش نخلطهم في الوسط مع بعضهم هكا. باش نبدا نخلط الزيت باش نزيدو في الاخر. علاش؟ باش يخلينا البات تكون طريه وباهيه. جامي من الاول كان باش تزيدو زيت والا زبده كان تحبوا زيده كيف كيف نجموا تعوضوا الزيت بالزبده. باش نبدا نحط الحليب نتاعي بسم الله دوسمون نخلط. كي نشوفها بدات باش تتلم نضيف الزيت حاسيلو بيان سور. نرد بالي ما نحطش بزايد حليب خاطر الزيت بطبيعته راه باش نحطو 6 مغارف باش يزيد تاع الريحه. هوني باش نزيدو من فوق بدات تلم شويه وقتها نجمو نضيفو الملح خاطر الملح كان تحط على الخميره بيان سور يفقد ليفي نتاع الخميره سخا نيوتراليزي به. لهوني انا دريتوها كيفاش باش نضيف لها الملح توا. دونك الملح كيت مغرفه صغيره ملح داكور. نتوما والملوحه سويتي بيان سور كل واحد شنو يحب. ولهوني باش نضيف الزيت نتاعي. دونك لهوني باش ناخذ 6 مغارف بسم الله. هذه مغرفه، هذه 2 3 4 5 et 6. c'est le tour est joué. donc هذيا باش نكمل توا خلطهم مع بعضهم. كان ناقصين نزيد الحليب نعجنها باليد. يلا tout de suite. فوالا البات نتاعي تلمت. اشترى شويه فرينه انا عطون طرافاي تعجنوها بالباهي حتى تولي البات تري تري سوبل. وقتها نخليوها توا ترتاح في نفس البول. تحطوا فيه شويه زيت باش ما البات ما تلصقش في البول وبعد ما يكونش ديفيسيل نيتواييه. وتخليوها ترتاح نورمالمون ساعه من زمان حتى الدوبل دو فوليوم. وقتها نحنا نجمو بيان سور نعمروها ونحطوها تطيب في الفور. دونك اونتر طون نحنا باش نخليو البات ترتاح وباش نحضروا مع بعضنا الفارس. للحشو شنو باش نستحقوا؟ هوني خديت انا فلفل 3 الوان
قصيته ديجا مكنجل دونك خرجته. الهوني باش نسحق بصله مفرومه قصه شويه كبيره شويه انا. الهوني باش نسحق خليط 500 غرام لحم مفروم. الفحات شويه فلفل احمر، شويه طيب الكرويه، كركم، كركما، الهوني اوريغان، وهوني عندي شويه نواد موسكات داكور. معاهم باش نحط بيان سور دو بوافر دو سيل. ونبداو تو سويت تحضير الحشو نتاعنا سهل وبنين. دونك اول حاجه باش ناخذ الطاوه نتاعنا باش نحطو فيها بيان سور عمق زيت الزيتون اللي ما يغيب على طعم. دونك تحطو بيان سور حكايه نص فنجان. باش نحطو فيها البصله كل شيء على البارد، مش باش نستحق نعمل برشا بلوزيغ زيتاب بوغ ريان. باش نحط الهوني اللحم مفروم تاعي. دونك بيان سور البصله نتاعكم تقليوها كان تحبوا قبل. انا باش نحط كل شيء مع بعضه، باش نقلي كل شيء مع بعضه. كي تزيدوا شويه ملح بيان سور اللحم والبصل والدنيا الكل تتقلى بلو رابيدمون. دونك هذايا هكا. الفلفل نتاعي مش باش نزيدو تو سويت، باش نقلي اللحم والبصل مع بعضهم، نزيدهم شويه ملح باش يتقلى فيسا فيسا، ومن بعد نخلط عليهم بيان سور دونك الفلفل نتاعي والفحات في الاخر. بيان سور الفحات ما تحرقوهمش، يرد بالكم باش ما يعملوش مراره في الحشو نتاعنا. يلا 1 2 3 الحشو رابيدمون يحمر. اللحم نتاعنا قلب بالبالي باش نعصلو سنتين ثوم. بيان سور دونك اللي ما يحبش الثوم ما يحطش، اما راهو الثوم يبان. بالسلام على ريحه الثوم. باش نضيفو توا الفلفل نتاعنا، مازلت ما فوحتش، ما زدتش ماء، نزيدو حتى شيء. اللحم في وسط الماء بطبيعته فيخرج الماء نتاعو. الامور باهيه. باش نزيدو الفحات نخليوها تدق على زيتها، ما نضيفولهاش لا ماء لا حتى شيء. دونك هذه بيان سور باش نخليوها تدق على زيتها ونبداو تحضير لي باغيت فارسي. البنه سا كونتينيو. اللحم نتاعي تاب، الباط نتاعي قاعده تطلع. باش نحضروا لي بوتيتوس اللي باش نحطوهم مع لي باغيت فارسي. قصيت البطاطا نتاعي نشفتها، وهوني حضرت الفحات، فلفل احمر، كركم، زعتر، ملح وثوم. دونك هوني حطيت شويه زيت باش نحط في وسطهم الفحات الكل. هوب دونك هذوما باش نخلطهم مليح باش ندهم بهم البطاطا نتاعي. ساهله ماهله العمليه. مش باش نزيد الزيت خاطر ما نحبش يجي مزيته برشا. دونك تو سويت باش نحطها فوق البطاطا. اي جو في فيغ ان مساج باليد. لازم كي تدخلوها للفور كل كعبه بحذا اختها، ما لازمهمش يكونوا فوق بعضهم سينو ما تجيكمش بوتيتوس كروستيونت. البوتيتوس نتاعنا باش ندخلها للفور 200 دوغري حكايه اون ترونتين دو مينوت ماكسيموم. هادي الباط نتاعنا حضرت، اون فوالا ديغازي. وهذه باش نقسموها. الوغ كل الباغيت نتاعنا قداش تحبوا الكبر نتاع الكعبوره، دونك باش نقسموها دي بتيت بول. نحنا البول نتاعكم هي فا كونديسيوني الكبر نتاع الباغيت. كان تحبوا باغيت طويله وكبيره دونك تعملوا بول كبيره، كان تحبوا كل واحد يبدا عنده ميني باغيت نتاعو تعملوا دي بول صغار ولا متوسطين، سا ديبون نتوما الكبر الكعبه اللي تحبوها. دونك انا باش نعمل دي بول دو سيت تاي لا داكور، كل واحد الباغيت نتاعو. دونك اون فا بارتير سور سيت تاي اكبر باش تجي كبيره برشا. ونبدا نحل البول بالبول على شويه فارينه تاك تاك. الباغيت نتاعنا باش نحطوا الفارس في الوسط ونلصقوها ونسكروا عليها داكور. طبعا بالقلقال ما زيدوش ياسر فارينه باش ما تبدلوش التكستور نتاع الباط، جوست كيفو باش نجمو نحلو الباغيت نتاعنا كونفونابلومون. باهي شويه الباط نتاعنا محلاها تري الاستيك وتمشي معاكم كيما نتوما تحبوا. توا يجي تروح تمخميخ كل واحد شنو يحب يحط في وسطها. انا باش نبداها بالهريسه. كي تجي تونس دي هريسه اون طون، دونك باش نحرحروها با ترو نون بلو. اما فوالا انسوندي اون بوش غارونتي. هذه باش نحطو فوقها الحشو نتاعنا. دونك بيان سور علاش نبدو بعدو عليهم. هذه باش نحط فوقها زاده كيف كيف باش ناخذ دير كاري تاع
كيري باش نقصوهم، نحطو هكا دي كوب تاع كاري كيري كيما تحبوا كيما تشتهيو. اي حاجه عندكم في الدار. انا اليوم عملت بالفيوند هاشي. بيان سور نتوما تنجموا تعملوها دجاج باغ اكزومبل، يكون حمرتوه طيبتوه في شويه ماء وزعتر وفلاك حلو ملح كركم. دونك تحطوا كيما تحبوا نتوما. تنجموا تعملوها بالجامبون، تنجموا تعملوها بالمرقاز. باش نحط فوقها فروماج سلايس هذا كيف خلينا نشخشخوها كيما نحبوا نحنا ونشتهيو. داكور، على قد ما تشخشخوا على قد ما تجي بينا. بيان سور فما العباد ما تحبش الفرomاج، مش مشكله. اللي ما يحبش الفرomاج ما يحطش فرomاج، يحط الفارس دو سون شوا. ما يقلقش، البات اللي تالمون بون كو باش تجيكم وحدها وحدها تذوب في الفم من غير ما نستحقوا نزيدوا اي حاجه. مي بون باش نزيد معاها فرomاج فوندون. انا خديت الفرomاج الفوندون يتحط على البات هذه خاطر يذوب في الفم. فوالا كملوا عليها شويه فرomاج ويا عيني على البنه. دونك هذه توا باش نسكروها وندخلوها تي، نسكروها مش يرتي. بيان سور ننزلوا عليها باش تتسكر مليح ما تتحلش. فوالا دونك ندهنوها شويه حليب، نرشوها بشويه فرينه اي لو طور يجوي. نتبعوا لاستوس، ما تسحقوش تحطوا اصفر هذا. شو نحط شويه فرينه انا تبدا مزيانه وتشهي. فوالا هذه باش نخليها تطلع شويه بركه 10 مينوت قبل ما ندخلها للفور 180 دوغري حتى لين تبدا بيان دوغي. هاي نرجعكم بالريزولتا. entre temps les potatoes نتاعي حضروا شهيوا بنه على بنه. انا كملت حضرت خبيزاتي الكل وحطيتهم في الفور. قعدوا 25 دقيقه بالضبط على 180 درجه. شوفوا محليهم ياسر مزيانين يشهيوا، ما استحقيناش اصفر العظم، والفارين عطاتهم لوك تري روستيك وبنين برشا. بطاطي زيدا كيف حضروا لي بوتيتوس يتقرمشوا من برا وموالو من داخل. زدتهم صوص الثوم اللي خدمتها في الفيديو نتاع لي نوغات تلقاوها على قناتي. ما قعدنا كان نقصوا لي باغيت نتاعنا باش نجموا نقدموهم مع سلايطه مع لي بوتيتوس ومع صوص الثوم البنينه واللي يذوب في الفم. يا سلام، شوفوا كالبنه وشوفوا هكا التراوه وتشخشيخ بالفرomاج. ودكم من شهيكم لازم تجربوها وتعملوا لي كالعاده روتور على قناتي. وكيف روتور نستناه وتشجيع برشا على الشين متاعي بالبارتاج وباللايك وزيدا على الانستغرام شيوات دو سنة. فوالا مع شيوات تفنن وتبنن ومع اللي غورمي عيش ديما احلى الاوقات. تلقاو أكثر من 60 وصفة في كتابي الشيوات. مالحين جاي رمضان، دونك شيخوا رواحكم البنة ديما. يا سلام، à la prochaine pour une recette encore plus gourmande. Ciao.